Équipe, السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. Je suis là, je suis de retour. Merci beaucoup لكاع اللي سقساو عليا، merci beaucoup كاع اللي تهولوا عليا. قدر الله ما شاء فعل. كتشوفوا الحمد لله انسان راه خير من اللي كان. ثاني ميرسي. انسان راه، عطيني الماء. انسان راه خير من اللي كان. Bon، هذا ال problème صرالي في ال tournage تاع la chanson تاع la chanson تاع صاي خسرت العلاقه. En plein tournage صرا لي un problème. Bon، نقرت مصباعي هنايا كاع هنا، هاد الجوج صباع في plein tournage، وسلكت تاني من عفسه parce que كان فيه tournage تاع الناريتو على وجهي. Bon، الحمد لله اللي تعبنا فيه بزاف هاد la chanson، chanson اللي كان فيها risque بزاف بزاف بزاف، اللي تعبتنا بزاف، surtout عليا انا. Donc شوية ما نبردي كاع ال bras تاعي، mais الحمد لله، كيما يقول لك الحمد لله يا ربي. و la chanson اللي هي ان شاء الله راح تخرج نهار الاربعاء 7 سبتمبر على 5 تاع العشيه، mercredi 7 septembre à 17 في la chaîne YouTube تاعي تحت عنوان خسرت العلاقه. سلام.